السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. فيديو جديد من متجر كونفور اند اليغونس. واليوم يا البنات عندي لكم برومو. اليوم عندي لكم تخفيض بزاف ديال لي زارتيكل، منهم اللي باين لكم هنا في الصوره وكاين اللي ما باينش. مهم اكيد غادي نعطيكم جميع لي زارتيكل بلا بوانتور وبثمن البرومو. ما شاء الله تشكيله طوب وتشكيله اللي هي جديده. من اليوم غنقص لكم فيها شويه باش نجيدو نشجعكم تاخذوا منها، مالغري كو راه ما بقاش عندنا فيها كونتيتي كثيره. هانتوما غتشوفوا معايا لي بوانتور اللي باقين في كل لون وغادي تشوفوا على عينيكم. يلا البنات ما تمشيو فين وكملوا معايا لا فيديو حتى الاخر. لا فيديو ديال اليوم برومو هاوته كيف كيعجبكم دائما. اكيد قبل ما نبدا لا فيديو ديالي نعاود نذكركم بالنعت. اللي بغات تجي عندنا المغازا، حنا راه كنتواجدوا في جوهرات سيديمو من اونفاس مع جامعه جوهرات دار البيضاء الكبرى. النعت سهل بزاف البنات. احسن حاجه تجيو على لوطوغوت، تطلعوا الطلعه ديال اتاكادو وداين السبع بالضبط، كتخليو اتاكادو على يديكم اليسار وكتخليو جوهره على يديكم اليمين. اون فوا كتدخلوا مع الشارع الكبير ديال جوهره كتلقاو لا بونك اوف افريكا شوكيه على اليمين. دائما الشارع الكبير كتشوفوا على اليمين كتلقاو كيف قلت لكم لا بنك اوف افريكا اللي هي لا بي ام سي يو سابقا، البنكه الزرقاء شوكيه. كتدخلوا مع ديك الزنقه نيشان كتلقاو جامعه جوهره، حنا راه اون فاس مع فوق الساحه. كيف قلت لكم غير الشارع الكبير الجوهره الاول ديالو كتلقاو لا بنك. ما تمشيوش حتى الرون بوين، ما تمشيوش حتى لحدا مسجد الرحمه، حيت بزاف كيغلطوا وكيطلعوا حتى لجامع الرحمه على اساس انه هذاك هو جامع جوهره. وبصح البنات هذاك مسجد في اقامه جوهره، ولكن ماشي سميتو مسجد جوهره. كنعاود نوضح، حنا حدا الجامع اللي سميتو مسجد جوهره. الا تبعتو غير النعت اللي عطيتكم راه ما غاديش تلفوا، ومرحبا بكم اكيد. وبالنسبه اللي ما عندوش الوقت ولا ما يمكنش له يجي عندنا المتجر، حنا كنديروا التوصيل داخل كازا وخارج كازا. كيف كنقول لكم دائما فيما كنتو في المغرب ممكن انكم تقطعون ماغازان كونفور اند اليغونس، ومرحبا بكم اكيد. بالنسبه للبرومو ديالنا ديال اليوم اختاريت لكم تشكيله اللي هي جديده، يعني ماشي بزاف باش جات، وموديلات واعرين البنات، شي حاجه طوب. شوفوا معايا البنات هذا الديزاين. اليوم غنحاول كل ديزاين نقص لكم فيه شويه على حسب الاستطاعه. شوفوا معايا بحال هذا الموديل هذا تا هو اليوم في البرومو. كيف قلت لكم البنات تا هو اليوم في البرومو. عندي لكم ناقص 20 درهم. هذا الموديل كان 200 درهم، اليوم غادي يبقى لكم ب 180 درهم البنات. فيه تلوينه خطيره وديزاين رائع. شوفوا معايا لو طالون كيجي هكا كاغي ومهزوز من القدام كيف كتشوفوا في الصوره. يعني بالنسبه للناس اللي ما كتقدرش على الطالون بزاف ما تخافيش من هذا الموديل، ولا اللي ما كتعرفش تمشى بالطالون بزاف، ولا اللي كتبغي ان طالون اللي ترتاح فيه، هذا الموديل هو اللي غيوفر لك كاع هذا الشيء اللي انت محتاجه. وفي نفس الوقت موديل انيق وراقي. قلت لكم فيه لا كولور روز. بالنسبه للون الغوز متوفر في 36 37 38 39 و 40. شوفوا معايا هاد الديزاين كيجي هكا كروكو، كتجي فيه هاد لابارتي هنا في الجنب ترونسبارون. ديزاين واعر بزاف البنات، موديل زوين زوين زوين. وندوزو الموديل اللون اخر دائما مع هاد الموديل. ندوز معكم البنات اللون الاسود دائما مع هاد الديزاين اللي قلت لكم اون كروكو. لا سوميليه سلام، ديزاين زوين. هاد لي صوندال اللي كيجيو هكا بالسميطه بالبزيم وخفيفه البنات، السميله ديالها خفيفه ومريحه. بالنسبه للون الاسود بقى متوفر عندنا فيه 36 37 39 و 40. بقى فيه 4 ديال البياسات. وكيف قلت لكم الثمن غتبقى لكم 180 درهم. ندوز معكم اللون البيج. بالنسبه لا كولور بيج بقى عندنا فيها البنات جوج بياسات 36 و 39. وكيف قلت لكم اليوم غتبقى لكم هاد الصندال غير 180 درهم. وكيف ديجا عارفين راه فيها دو ديزاين متوفر عندنا فيها هاد الديزاين اللي كيجي اون كروكو في ثلاثه الالوان اللي وريتكم، وكاين فيها تريسي اللي ما شاء الله تا هو فيه تلوينه كبيره فيه شي 5 الالوان. لا طوندونس اكيد خليكم معايا نوريهم لكم. ديجا البنات وريتكم الديزاين اون كروكو هذا في تريسي.
شوفوا معايا الديزاين هنا واعر بزاف البنات. هذا الموديل ما تفلتوش في البرومو. بالنسبه للتريسي في لا كولور نوار بقى متوفر عندنا فيه 4 ديال البياسات: 36 37 38 و 40. وكاين فيها البنات اللون البلو، لا كولور بلو. شوفوا معايا البلو السماوي اللي هو لا طوندونس. بالنسبه للبلو متوفر فيها 36 37 38 39 و 40. هذا بالنسبه للبلو. وكاين فيها البنات لا كولور روز. بالنسبه للا كولور روز البنات متوفر فيها 36 37 38 و 39 و 40. كاين فيها 5 ديال البياسات. وندوز معكم البنات لا كولور جون موطارد. شوفوا معايا ما شاء الله لا كولور جون موطارد كتحمق حتى هي. بقى متوفر عندنا فيها 5 ديال البياسات: 36 37 38 39 و 40. سي بون، يعني بقى متوفر فيها نمره. اي وحده بغات شي نمره ها هي راها متوفره في هذا الموديل. وندوز معكم البنفسجي. بالنسبه لا كولور موف بقات عندنا فيه بياسه وحده النمره 37 البنات، 37. وكيف قلت لكم الثمن غتبقى لكم غير 180 درهم. وندوز معكم ديزاين اخر. ندوز معكم على الموديل اللي ما شاء الله كان دار ضجه. شوفوا معايا هاد الصوندال ترونسبارون اللي كيجيو فيها هاد الحجيرات بلا كولور شامبان. نورمالمون الثمن ديالها 220 درهم. اليوم البنات غتبقى لكم 200 درهم، 200 درهم. مي راه ما بقاش عندنا فيها بزاف. بالنسبه لا كولور شامبان بقى متوفر عندنا فيها بياسه وحده النمره 37. وكاين عندنا فيها البنات اللون الاسود. بالنسبه للون الاسود بقى متوفر عندنا فيه 4 ديال البياسات: 36 37 39 و 40. ندوز معكم البنات الديزاين اخر في البرومو. شوفوا معايا هذا الموديل اكثر من رائع. شوفوا معايا لو طالون كيفاش كيجي ديزاين خطير ما شاء الله. المناسبات على الابواب، صافي دابا راه العرسات كلشي طلقوا علينا. شوفوا معايا الديزاين كيفاش كيجيب لي زيستراج. شوفوا معايا كيف قلت لكم لو طالون. هاد الديزاين تا هو نورمالمون الثمن ديالو 220 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم غير 190 درهم. بالنسبه للالوان اللي بقاو متوفره زعما لي طاي ماشي الالوان ما شاء الله راه كاين 3. ندوز معكم بعدا البوانتور اللي كاين في الاسود. كاين عندنا 36 37 38 39 و 40. وكاين عندنا لا كولور شامبان. لا كولور شامبان يا سلام، هاد اللون كيحمق البنات. شوفوا كيفاش كيجي ديزاين خطير بزاف. التفاصيل ديال الموديل هاد اللون البنات بقى عندي فيه 36 38 39 و 40. بقاو فيه 4 ديال البياسات. وكاين عندنا لا كولور غريز. بالنسبه لهاد لا كولور غريز بقى عندنا فيها 36 37 38 39 40. وكاين واحد البنات حتى ل 41. بالنسبه لهاد لا كولور ارجونتي شوفوا معايا راه متوفر فيها حتى ل 41. وكيف قلت لكم الثمن كتبقى لكم 190 درهم. وندوز معكم ديزاين اخر. ندوز معكم البنات الديزاين اخر اللي سوا في البرومو اليوم. شوفوا لي هذا الموديل اكثر من رائع. لا سيميل كتجي هكا كومبونسي والديزاين هنا اون كروكو. هذا الموديل نورمالمون الثمن ديالو 150 درهم. اليوم غيبقى لكم غير 130 درهم. مي ركزوا معايا البنات راه ما بقاش عندنا فيه كونتيتي كثيره. بالنسبه لهاد لا كولور كراميل اللي كنوريكم بقات عندي فيها بياسه وحده النمره 36. بالنسبه للون البيج بقات عندي فيه بياسه وحده النمره 40. بالنسبه لا كولور جون موطارد بقات عندي فيه بياسه وحده النمره 39. بالنسبه للون البلو مازال باقي عندي فيه 36 38 و 40 ثلاثه البياسات. والموف ما شاء الله كنا جبنا فيه كونتيتي كثيره ديجا راكم عارفين لا كولور لا طوندونس. مازال هي باقي عندي فيها 36 37 38 39 و 40 خمسه البياسات. وكيف قلت لكم اليوم غيبقى لكم 130 درهم.
وندوز معكم الموديل اخر. ندوز معكم البنات الديزاين اخر اللي تا هو في البرومو اليوم. كنهضر لكم على هذا الموديل اكثر من رائع. حتى هو كان الثمن ديالو 150 درهم، اليوم غتاخذوه 130 درهم. بقى متوفر عندي فيه 36 37 38 39 40 خمسه البياسات في هاد لا كولور جون موطار. وبقات عندي فيه 40 في الكراميل و 39 و 40 في البيج. البيج البنات راه نسيت ما جبتوش معايا، البيج ديالو نسيت ما جبتوش معايا، مي كيف قلت لكم بقات فيه جوج بياسات 39 و 40. ندوز معكم البنات لديزاين اخر دائما في نفس التشكيله ونفس لا كوليكسيون. هادو اللي بلا سوميل كومبونسي، هادو البنات راهم سوميلا ميديكال. شوفوا معايا هاد لا بارتي ديال لا بونط هنا، ماشي د لا بونط العفطه ديال الرجل خويا، لا بونط هنايا لتحت من لا بونط، يعني هاد البلاصه هذه اللي كتكون فيها الخويه، فيها هاد لا بارتي طالعه على حساب الناس اللي كتكون عندهم بيي بلا باش كتقاد لهم الخويه د رجلهم. وميم اللي ما عندهاش بيي بلا راه مزيانه ليها بويسك ديجا فيها لا فورم ديال الرجل. شوفوا معايا شوف كيفاش كتجي لا فورم ديالها من هاد لا بارتي اللي قلت لكم. هادو راه دي سوميل ميديكال ما شاء الله، يعني شي حاجه طوب. راه بزاف كانوا بغاو هاد لي ديزاين وكنت قلت لكم راه ما بقاتش هاد لا سوميل، يعني باش نقدروا نعاودوا نخدموا لكم فيها سيرتو حيت كيخدموا بها بزاف في الدومين ميديكال. كيف قلت لكم البنات هذا الموديل نورمالمون 150 درهم، اليوم في البرومو غيبقى لكم 130 درهم. بقى عندي فيه 36 38 37 39 40 في الموف. وكاين عندي الكراميل بقات فيه، الكراميل بقات فيه 37. البيج بقى متوفر عندي في 36 و 40. ولو جون موطار بقى متوفر عندي في 36 و 39. وكيف قلت لكم غيبقى لكم 130 درهم عوض 150 درهم. وندوزو الموديل اخر. ندوز معكم البنات لهذا الديزاين. شوفوا معايا البنات هذا الموديل على ضمانتي حيت جربته، ما نعاودش لكم الكونفور. نقدر نقول لكم لي ديزاين القليله اللي ارتحيت فيهم في البلا وقدرت انني نبقى بها النهار كامل. نورمالمون البلا ما كنقدرش بيع عليه النهار كامل، مي هادي ما نعاودش لكم البنات. كونفور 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 و كاليتي ديالها واعره، يعني هذه ما تخافيش عليها، ما تخافيش منها حتى حاجه. انا يعني نقدر نقول لكم ولفتها لدرجه انني مابقيتش كنقدر نستغنى عليها شي نهار. كثرت معايا زوينه ومريحه وصابره معايا. هذا الديزاين اللي كنت خديته في العيد الصغير ما شاء الله ما نعاودش لكم، يعني كيف قلت لكم هذه على ضمانتي. هذا الموديل البنات نورمالمون الثمن ديالو كيبقى 170 درهم حتى 160. اليوم غادي نخليها لكم 150، يعني راه 150 وما مسلكاش، غير بويسك درت لكم برومو ندخل لكم حتى هذا لو موديل. بما ان بزاف الناس يعني ما شاء الله كيف قلت لكم ماشي غير انا، حتى الناس اللي خداوها بزاف منهم اللي زوج زادوا في لي زوتر كولور. المهم البنات هذا الموديل راه ما بقاش عندي حتى هو فيه بزاف. النوار بقات عندي فيه غير 39. لا كولور بيج بقى عندي فيها 38 38 39 و 40. بقى فيها ثلاثه البياسات. بالنسبه لهاد لا كولور بيج روزي بقى فيها 38 39 و 40. كاين عندي فيها لا كولور بلونش، اللون الابيض ما بقاش حتى هو فيه بزاف، بقاو فيه 7 8 و 9 37 38 و 39. كاين عندنا فيها الكامل، شوفوا معايا لا كولور كراميل حتى هي بقى عندي فيها 37 38 39 40 و 41. بقى فيها 5 ديال البياسات وكاين فيها ال 41 هي الكامل ولو جون هما اللي بقى عندي فيهم ال 41. بالنسبه للناس اللي كيلبسوا ال 41 هذه ما بقاش عندي فيها 6، بقات فيها 7. بالنسبه للو جون موطارد بقى فيها 37 38 39 40 و 41. وكيف قلت لكم غتبقى لكم 150 درهم. هاد الديزاين رائع راقي. وندوزو لان اوتر ديزاين. معكم البنات الديزاين اخر
غندوز معكم لهذا الموديل حتى هو اليوم غنديروا لكم في البرومو. يلا اليوم غادي تبرعوا مع كونفور اليغونس. هذا الموديل اللي نورمالمون كان الثمن ديالو 180 درهم، اليوم البنات غيبقى لكم 160 درهم. كنهضر على هاد لا كوليكسيون ديال كونفور اليغونس. ما نعاودش لكم لا كاليتي د لا سيميل رطبه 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 البنات، فنه هاد الصوندال. ما بقاش عندنا فيها بزاف، نعطيكم لي بوانتور باش تعرفوا. بحال دابا الغوز بقى متوفر عندنا فيها 38 و 39. كاين عندي لا كولور نوار بقى عندي فيه 38 39 40 و 41. كاين عندنا فيها لا كولور بلو بقى عندنا فيها حتى هي 3 ديال البياسات 37 و 39 و 40. وكيف قلت لكم اليوم غادي تاخدوها غير 160 درهم. بالنسبه للون الاصفر بقى عندنا فيها 37 38 و 40. وندوز معكم لديزاين اخر وما تفلتوش هذا البرومو. ندوز معكم البنات لديزاين اخر دائما مع البرومو ودائما مع التخفيضات. شوفوا معايا البنات هذا الموديل هذا، شوفوا الرقي، شوفوا هذا الموديل كومبونسي حتى هو اليوم في البرومو غادي يبقى لكم 120 درهم. 120 درهم بقى متوفر عندي فيه بياسه وحده في الكراميل النمره 40 وبياسه وحده في لو جون النمره 39. جوج بياسات اللي بقاو. وكيف قلت لكم البنات غير 120 درهم. وكاين عندي موديل اخر اللي غادي يبقى لكم 100 درهم. شوفوا معايا البنات هذا الموديل هذا بقى عندي فيه في في لا كولور بيج 37 و 40. هذا غيبقى لكم 100 درهم. وفي الكراميل بقى عندي فيه 39 و 40. هذا الموديل غيبقى لكم 100 درهم. وكاين موديل اخر هذا ديجا كنت دوزت لكم في البرومو، من نعاود ندوزو لكم حتى هو ما بقاش عندي فيه بزاف. هذا كنت نسيت فيه شي لوان بحال الباج، بقات عندنا فيها بياسه وحده النمره 36. هذا حتى هو غيبقى لكم البنات 100 درهم في البرومو. وكاين عندنا الغوز 36 37 و 40. 100 درهم البنات. هذا الموديل راكم عارفين يعني هاد لا كوليكسيون توب. وهاد الديزاين ديجا راه مخدوم يعني بنفس الستيل ديال لا مارك شانيل. وكاين البنات النوار متوفر فيه 36 38 و 39. وكاين لو جون بقى عندنا فيه 36 و 40. هادو غيبقاو لكم 100 درهم. وباقي عندي واحد التشكيله اخرى حتى هي غنخليها لكم في البرومو ديال 100 درهم. خليكم معايا. ندوز معكم البنات لهذا الموديل اكثر من رائع. تخيلوا معايا هذا الموديل في البرومو اليوم غادي تاخدوه غير 100 درهم. 100 درهم بقى عندي فيه بياسه وحده في لا كولور موف النمره 40. وكاين عندي فيه بياسه وحده النمره 37 في لا كولور فير كانار. وكاين عندي بياسه وحده في لا كولور جون النمره 38. وكاين عندي في البلو 39 و 38 في لا كولور بلو 38 و 39. وكاين الغوز بقى عندنا فيه 36 38 39 و 40. وكاين عندنا حتى البلا ديالو البنات انا نوريه لكم. بالنسبه للبلا ديالو البنات حتى هو غيبقى لكم 100 درهم. الصفر بقات عندنا فيه بياسه وحده النمره 39 بالنسبه للبلا. وبقى عندي 37 و 39 في الفير كانار. وتا هنا البنات كنكون كملت يعني المعروضات والبرومو ديالنا ديال اليوم. نتمنى تكون عجباتكم لا كوليكسيون ديال البرومو. واكيد اللي بغات شي حاجه دوز معنا لا كوموند على الارقام اللي غنخلي لكم هنا في الشاشه. واي وحده لقات لا بوانتور ديالها بصحتها وراحتها اكيد دائما مرحبا بكم في مغازان كونفور اند اليغونس. وانتظروا دائما الجديد والمفاجآت. وكنبغي نذكر بلا كارت فيداليتي الناس اللي باقي ما انضموش لينا اكيد مرحبا بكم. اي وحده بيان سور نشرح لكم لا كارت فيداليتي. كتكون عندنا اون كارت اللي فيها 10 ديال البلايص. اين فوا كتكملوا هذوك 10 البلايص كيكون عندكم كادو. الكادو اللي دايره لكم هذا الشهر انا نخليه لكم هنا في الغلاف باش تعرفوا عليه. دي ساك كبارين ديال البحر شي حاجه توب. واكيد كيف دائما وعدتكم شاك موا غيكون عندنا دي كادو ديفيرون. مهم البنات كيف قلت لكم عندنا 10 ديال الخانات.
كل خانه كتستخرج عندنا فيما كتاخدي عندنا ارتيكل فوق 100 درهم، كنكوشيو لك في خانه حتى كتكملي دوك 10 ديال الخانات كتستافدي من ان كادو. هادشي اللي كاين البنات، يعني سهله الطريقه ديال الاستفاده من لاكارت فيداليتي، والطريقه ديال المشاركه سهله بزاف، ما فيهاش يعني شي عرقله ولا شي حاجه ما واضحاش. حاولت نبسط لكم الطريقه باش كلشي يفهمها وكلشي يستافد. يلا والبنات حتى هنا كنقول لكم السلام عليكم وتهلاو لي في ريوسكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر او لايف اخر. علاش لا، خليو لي اقتراحاتكم شنو تبغيو المره الجايه، فيديو ام لايف. السلام عليكم.